كونيتشو السلام عليكم، أحييكم أهلا ومرحبا بكم في مقطع وانطباع جديد لمانجتنا المحبوبة ون بيس الفصل 1007. يلا من فصل هذا فصل تانوكي-سان. بالفعل كما قلت لكم توقعي تحقق بالفعل ما حدث لتانوكي-تشان، تألق تانوكي-تشان شوبر منذ الفصل السابق والفصل الذي قبله. الكل كان يقول له تانوكي أسرع يا تانوكي، ولكن شوبر لم يقم برد فعل في ذلك الوقت إلى الآن، إلى أن وجد اللقاح. بالفعل نجح في إيجاد اللقاح وكان شيء أسطوري للغاية. بالفعل تحقق توقعي الذي قلت في المقطع السابق. قلت لكم بأن تشوبر سوف يتحرك، لن يكتفي فقط بإيجاد اللقاح ولكن سوف نرى ماستر بوينت جديدة، وهذا بالفعل رأيناه. رأينا الرامبل، رأينا ماستر بوينت، ورأينا بأنه وصل لمستوى جديد في القوة، مستوى جديد في الرامبل، مستوى جديد في الماستر بوينت، وهذا ما حدث. لكن قبل أن نصل تلك اللقطة يبدأ الفصل من داخل القبة، داخل المنصة، وفي اللحظة التي كان سوف يموت فيها هيوغورو وصل إلى أقصى حدوده. تم هزيمة جميع أعضاء الأونيو بانشو وتم هزيمتهم واحد ورا واحد، وهذه هي قوة ساموراي وانو كما قال اكس دريك، واللي استغرب من قوة هيوغورو. بالفعل هذا هو الأسطورة الوردة هيوغورو. المهم هنا في خضم الجميع يبكي على هيوغورو، حانت اللحظة الأخيرة، سوف يتم قطع رأسه من طرف أتباعه يبكون، لا يريدون أن يقوم بهذا الأمر، لا أحد يريد قتل هيوغورو وإعدامه بهذه الطريقة. فجأة نرى كوين هناك وينظر إلى كل ما يحدث وتلك الدراما التي تحدث، والجميع بدأ يطلب من كوين المساعدة. أتباعه المنتظرون المبتهجون الضاحكون الذين تناولوا فواكه سمايلي ينظرون إليه، والجميع يطلب من كوين أتباعه. ولكن ما قاله هنا هو الذي تحدثنا عنه في السابق، ما سوف يؤدي في النهاية إلى قلب الموازين، والكل سوف ينقلب على كوين. أتباعه سوف ينقلبون عليه لما قالوا. بالفعل يسأله أحد أتباعه يقول له ما ذنبنا لنموت من الفيروس مع الأعداء، ولكن كوين قال لهم بأنه يجب أن تخرسوا لأنكم أنتم مجرد حثالة، وفيروس أي شيطان الجليدي هو تحفتي الفنية العظيمة وأعظم ما صنعته يدي، وبصراحة صنعت هذا الفيروس خصيصا لكم أيها الفشلة، فأنتم أيها المبتهجون. هنا كلام مهم من كوين سوف يقلب الطاولة عليه. قال لهم بأن المبتهجون أنتم لا فرصة لديكم، ليست لديكم أي قدرات نافعة، لكنكم خسرتم الرهان بعد أن تناولتم فواكه مضروبة وخسرتم. أنتم مجرد مهرجون لا تجدون سوى الضحك فتستحقون الموت. وقالوا له وهم يضحكون، قالوا يا لقسوة كلامك يا كوين، وبدأوا يضحكون. وذهب إلى المنتظرون وقال لهم بأنكم أنتم مهما طال انتظاركم فلن تحصلوا على فواكه أبدا، خسرتم فرصتكم الآن ولن تستطيعوا الحصول على أي قدرات جديدة، وسيدوم انتظاركم هنا إلى الأبد. بدأ يصرخ عليهم وينهرهم وقال لهم بأنه لا فائدة ترجى منكم أيها الفشلة سوى بتحولكم إلى شياطين جليدية، هكذا استحضرون بالشرف الموت فداء لطاقم قراصنة الوحوش. فأتباع كوين لم يفهموا ما الذي يحدث ولماذا كوين يقول هذا الكلام، فسألوه وقالوا له هل الهدف من وجودنا هنا هو الموت فقط؟ فقال لهم نعم، الموت هو الشرف الوحيد الذي سوف تنالوه في هذه المعركة، ويمكننا استبدالكم متى شئنا. أكبر إهانة وأكبر إذلال يمكن أن يشعر به أي أحد تابع للطاقم، وبالفعل شعروا بصدمة كبيرة، يعني كانوا في صدمة كبيرة وقالوا كيف هان عليه قول هذا، ولا ضمير ولا رحمة. فقال لهم كوين بكل العجرفة والتكبر، قال لهم بأن نحكم فرصة لا تعوض، وهو ذلك العلاج، ربما سوف ينقذ بعضكم إن استطعتم النجاة منه، فاقتلوا جميع شياطين الجليد هناك، حلفاء كانوا هم أعداء. البعض هنا بدأ يتحدث يقول بأني سوف أترك هذا الطاقم المجنون بعد نهاية هذه الحرب. هنا أتباع كوين بدأوا يتحدثون وقالوا بأنهم سوف يتركون هذا الطاقم الخسيس. وفي الناحية الأخرى الحلفاء بدأوا يشفقون على الأعداء من التعامل القاسي لقادتهم عليه. هنا كوين أراد أن يقلب الطاولة على الحلفاء وقال لهم بأن تشوبر مجرد قرصان وبأنه سينقلب عليكم، وبأنه الآن ربما قد ذهب وقام بتلقيح نفسه وهرب من هناك. طبعا لم يصدقها أحد. في هذه اللحظة خلاص هيوغورو سوف يتحول إلى شيطان جليد وسوف ينتهي أمره. في هذه اللحظة اللي كان تابعه يريد أن يقطع رأسه يتدخل تشوبر في النهاية يتدخل تشوبر تدخل أسطوري وقام للتصدي لضربة السيف بطريقة ولا أروع. وحقا هيوغورو تنفس وقال تشوبر أخيرا اطمأن قلبي، وانتهيت في الوقت نفسه. ورأينا عيون تشوبر البراقة الجميلة الرائعة وهو قد تحول وعاد إلى طبيعته العادية. هنا اللحظة الأسطورية اللي كنت أنتظرها من زمن. قلت لكم بأنه الجميع كان ينادي على تانوكي، تشوبر يقول له تانوكي هو ليس رنة. نحن نعلم بأنه تشوبر ليس الرنة أصلا، ودائما ما كان يغضب عندما يقول له أحد تانوكي. هنا لم يتحدث لأنه كان يبحث عن اللقاح، ليس لديه أي وقت لكي يقول لهم بأني لست تانوكي، وكان ينتظر اللحظة الأسطورية، تلك اللحظة التي سوف يعطيها له ماركو ولا أروع. بالفعل فبدأت تعود درجة حرارة هيوغورو طبيعية، شعر بالألم قليلا لكنه سوف يصبح بخير. الجميع أصبح ممتن لتشوبر. فعلتها يا تانوكي-سان، شكرا لك يا تانوكي-سان، لم يخب ظني بك يا تانوكي-سان، أسرع، يقول لهم أسرع يا مياغي وتريسا. هنا
كل شيء أصبح جاهز من أجل تألق تشوبر. أطلق مدفعية وقام باختراع طريقة لشفاء الجميع عن طريق الاستنشاق، وقام بعمل تشوبافاجي كيري وهو رذاذ فيروس تشوبر، وهي طريقة تقنية جديدة قام بها تشوبر من أجل أن الجميع سوف يستفيد وسوف ينجو بهذا اللقاح. وبهذه الطريقة الجميع سوف يستنشق اللقاح. فكرة تشوبر كانت عبقرية بالفعل، وهذا الأمر اللي استلهمه من كوين بعد أن قام بإلقاء الفيروس في المرة الأولى، وكان الفيروس ينتقل عبر الرياح. هذا الأمر اللي استلهمه تشوبر منه، وقام بعمل مدفعية وسحابة كبيرة لفيروس مضاد للفيروس اللي قام به كوين. يعني أن مهارات تشوبر الطبية أصبحت في مقام عالي جدا، لأننا نتحدث عن فيروس اعتبره كوين أحد أعظم تقنياته وأعظم اختراعاته على مدار السنوات الطويلة. وقام تشوبر في غضون دقائق بإنهاء هذا الفيروس، فتشوبر وصل إلى مرتبة عالية وأسطورية في الطب وفي محاربة الفيروسات. ينتقل المشهد إلى الفص الأيمن، الدماغ الأيمن داخل القبة. هل أصبحنا نتحدث عن الأدمغة هنا؟ المهم، رأينا ياماتو مع شينوبو بداخل مومونوسكي، وقالت لهم بأنه يوجد مساحة للزحف فوق كل طابق في القلعة. وقالت بدأت تسأل عن مومونوسكي. ياماتو تقول هل أنت بخير؟ مومونوسكي خلف في ظهر ياماتو قال لها بأني لست بخير، أشعر بالخزي والعار، الجميع يعلق أماله علي، ولكن أنا مجرد شخص مثير للصفقة، ضعيف، لا فائدة مني. طبعا قالت له شينوبو أنت شاب رائع يا مومونوسكي سما، لا يجب أن تفكر بهذه الطريقة. وهنا بدأ يتحرك بداخل ياماتو وقال لها ماذا؟ رائع، وتحول إلى تنين. مومونوسكي ما الذي يحدث يا مومونوسكي؟ لماذا تحولت إلى تنين؟ هو عندما ينفعل، عندما يخاف، عندما يتوتر، مشاعره متعلقة بهذه الفاكهة، أو تحول الفاكهة متعلق بمشاعره. هنا ياماتو لم تفهم أي شيء، تحول إلى تنين. قالت له مومونوسكي ماذا يحدث يا مومونوسكي؟ ياماتو كانت مصدومة، قالت ما هذا؟ ثعبان بحر؟ هل هو ثعبان بحر؟ لم تفهم بأنه مومونوسكي هو أيضا يستطيع أن يتحول إلى تنين. حتى شينوبو لا أعتقد بأنها رأت مومونوسكي تحول إلى تنين، أليس كذلك؟ عندما رأى السيف الأنما والأمينو هاباكري أول مرة تحول إلى تنين، أليس كذلك؟ كانت شينوبو هناك، أعتقد بأنها تعرف هذا الأمر. وبسرعة ينتقل المشهد إلى داخل القلعة غرفة الاستقبال مع السي بي زيرو. رأيناهم يتحدثون عن كاردو، وقالوا كلام له علاقة بالمقطع اللي رأيناه في السابق خاص بمونوسكي. وقالوا بما أننا نتحدث عن كاردو فإنه تم القبض عليه ذات مرة، وقام فيجا بانك بأخذ حمضه النووي لصناعة فواكه الشيطان أو فاكهة الشيطان خاصة مثل التي لدى كايدو. الآن عرفنا نقطة واحدة، هي أن فيجا بانك يستخدم الحمض النووي للأشخاص الذين يتناولوا فواكه الشيطان، هذه واحدة، ويقوم بعمل تجارب عليها. فقام فيجا بانك بصناعة فواكه الشيطان اصطناعية في بانك هازارد. أنا يعجبني دائما عندما يتم ويعود الحديث عن فيجا بانك وعن البانك هازارد. في ذلك الوقت كان فيجا بانك يقوم بصناعة فواكه الشيطان الاصطناعية، وصنع فواكه الشيطان. كم من فاكهة لا ندري، ولكن نعلم بأنه صنع فاكهة مومونوسكي لتناولها في بانك هازارد. وبدأوا يتحدثون السي بي زيرو عن هذا الأمر. لماذا تحدثوا عن هذا الأمر؟ أعتقد بأنه هناك رابط، فمومونوسكي سوف يتم إيجاده من طرف السي بي زيرو، لأنهم تحدثوا عن هذا الأمر وقالوا بأنه نحن سعداء لأن التجربة باءت بالفشل. يعرفون بأن التجربة لم تبو بالفشل، وسوف يتأكدون من هذا الأمر عندما يروا مومونوسكي وهو متحول إلى تنين. وأنا أقول لكم بأنهم سوف يلتقون بمومونوسكي قريبا وسوف يتأكدون من هذا الأمر. ينتقل المشهد إلى أسفل السطح، مستودع الكنوز عند الأغمال، وهذه أغرب لقطة حدثت في هذا الفصل. هل فهمتم أي شيء؟ إذا فهمتم أي شيء فأحدكم يشرح لي ما الذي يحدث. رأينا الأغماد يتساءلون، يستيقظون من الغيبوبة، قالوا من الذي عالج جراحنا؟ لا ندري. قالوا لا ندري. رأينا كواماتسو يقول بأن ذاكرتي مشوشة، أظن بأنني لمحت وجه مألوف، ولكن لابد أنه كان حلم، محال أن يكون ما رأيته حقيقة، محال أن يكون ما رأيناه حقيقة، فمستحيل أن يحدث ما يحدث، مستحيل. فكيمون قال لك بأنه لوفي دونو يقاتل كادو في السطح، فما زالت الحرب قائمة في أرجاء الجزيرة، فقالوا هيا نذهب للقتال، فما زلنا نستطيع أن نقاتل. هنا الصدمة، هنا علامة استفهام، علامة تعجب. هنا ما الذي يحدث؟ ما الذي يحدث بحق الجحيم يا جماعة؟ فجأة قال لهم بأنه يبدو أنكم أبرحتم ضربا، وتمنيت أن يجمعنا القدر مجددا، لقد كبرتم ونضجتم قليلا. فإذا به أودن يا جماعة، أودن. وات أودن سما، والجميع كان مصدوم جدا. أودن، ما الذي يفعله أودن هنا؟ هل هي خدعة؟ ما الذي تريده يا أودن؟
فالجميع كان مصدوم جدا. ما الذي يحدث يا جماعة؟ هل هو أودين؟ من هو الشخص الذي كان يبكي رأيناه في مستودع الكنوز مع الأغماد؟ من؟ هل هو توكي هيوري؟ من هي المرأة التي كانت تبكي؟ الآن طلع لنا أودين. الكل بدأ يتحدث يقول لك هيوري؟ لا. توكي؟ لا. خرج لنا أودين يا جماعة. ما الخدعة التي سوف يقوم بها أودا؟ وينتهي الفصل ولا يوجد فصل الأسبوع القادم. الجميل في هذا الفصل بأن أودا يمزح مع تشوبر لأنه يعلم بأنه يكره اسم تانوكي سان، لدرجة أنه أسمى الفصل باسم تانوكي سان. في النهاية لينهيه بأنه ليس تانوكي بل أنا تشوبر، وقام بالتحول إلى ماستر بوينت وضرب كوين ضربة ولا أروع. بالفعل كل ما أردناه حدث في هذا الفصل، على الأقل ما يتعلق بتشوبر. أما فيما يخص أودين، ماذا تعتقدون يا جماعة؟ ما الذي يحدث بحق الجحيم؟ خلاص أودين مات، تألق في تلك الفترة قبل 20 سنة، حمل الأغماد. أسطورة أودين لن تتكرر. هل تعتقدون بأن أودين على قيد الحياة؟ هل تعتقدون بأن أودين عاد؟ البعض يقول لك خلاص عاد أودين، سوف يحكم وانو، راحت عليك يا مومونوسكي والأغماد سوف يفرحون، وراحت عليك يا زورو لن يستطيع قطع كادو لأن خلاص دي كالم. اي خلاص أودين أودين مات يا جماعة، مات. أوكي، من برأيكم قد يكون أودين؟ سنتحدث عن الاحتمالات الآن وسوف نحذر حذر فزر من قد يكون الشخصية التي تنتحل صفة أودين، لأنه ليس أودين. حتى إذا لم يكن أودين فلا فائدة من وجوده، على الأقل لن يستطيع قتال كادو أو قطعه، لأن الشخصية الوحيدة التي تركت ندبة على كادو هو أودين. من سيكون أودين في نظركم أو الذي ينتحل شخصية أودين؟ هل تعتقدون بأنه قد يكون بون كلي؟ ربما هرب من سجن الإمبل داون لمساعدة قبعة القش. ربما قد تكون كاتارينا ديفول جاءت لتتجسس على مجريات الحرب. ربما قد يكون كانجيرو ما زال على قيد الحياة وهذه الرسمة خاصة به، وتعلمون بأن كانجيرو يتقن الرسم ورسم أودين. ربما قد يكون الثعلب أونيمارو وتحول إلى أودين لتشجيع الأغماد. ربما أودين معجزة وقام بكسر قوانين الحياة والموت وعاد من الموت إلى الحياة. ربما سيف العلم يملك روح خاصة مثل الزامباكتو وتحول وجسد أودين. ربما شخص ما كان يجمع أعضاء وعظام أودين وقام بعمل سحر وقام باستعادة أودين. أعلم بأني أهبل، فقط أمزح معكم. ما الذي تعتقدون يا جماعة؟ ما هي الطريقة اللي تم استعادة بها أودين؟ هل هو أودين حقا؟ أنا أشك في أنه أودين، لا أعتقد أبدا بأنه أودين، ولو بعد مليون سنة قد يكون أودين. مستحيل أن يكون أودين. انتهت قصته، انتهت الحقبة الخاصة بأودين يا جماعة، علينا في هذا الأمر. ولكن من قد يكون أو لماذا قام أودا بإحضار أودين الآن؟ هل رفع معنويات الأغماد؟ هل إظهار للعالم في وانو، جميع من سكان وانو، بأنه أودين لازال على قيد الحياة، بأن إرادة أودين لازالت حية كي يثير الرغبة والحماس ويعيد الحياة إلى الأغماد؟ فجديا بالفعل، هل ربما قد يكون الثعلب أونيمارو؟ ربما قد يكون رسم كوانجيرو، ولكن مستحيل أن يكون بون كلي، لأنه بون كلي وكاتارينا ديفول لا يعرفون أي شيء عن أودين، لا يعرفون صفات أودين، لا يعرفون تصرفاته، وبون كلي لم يرى أودين أصلا. أيضا كاتارينا ديفول لم ترى أودين أيضا، فمستحيل أن يكون هؤلاء اللي يستطيعون أن يتحولوا له. ولكن ما فائدة هذا التحول طالما أنهم ليسوا بتلك القوة لهزيمة كادو؟ نحن لا نريد شخص يشبه أودين، يتمثل في أودين. لماذا لا نحتاج لهذا الأمر؟ فماذا تعتقدون يا جماعة؟ لا أريد أن أطلع عليكم أكثر، سوف نتحدث عن هذا في مقطع قادم. أريدكم أن تفكروا في هذا الفصل، أن تحللوا هذا الفصل، مجريات هذا الفصل، ما الذي حدث في آخر فصل، وما الذي حدث فيما يتعلق بمونوسكي والسيبي زيرو الذين تحدثوا عن أن فيجا بانك استعمل الحمض النووي الخاص بكايدو، وهل فعلا هذا الذي حدث؟ وسوف يلتقون بمونوسكي التنين في المستقبل. بل سوف يحدث، تخبروا عنكم في التعليقات. اثنين رحمة الله وقصوا على أودا سينسي. وإذا وصلت إلى هذا حدكم مشترك فاشترك في القناة، لنستمع في طعم أجلكم، فاشتركوا كل الأزرار وأعجبوا باشتراككم أسرع. وإذا لقيناكم وعلى مثل يدعوكم إلى اللقاء. جاني.